شفت يالا الاهلي يالا؟ الاهلي راح ماسكه، راح تك تك انزل يالا تحت يالا، خبطتين كده بكف الايد من هنا من الظهر، طخ طخ راح انزل تحت. انتوا اخركم كده، انتوا معروفين يالا. اول ايه يالا اللي انتوا بتفكروا فيه ده؟ اول ايه بتاع ايه؟ الدوري مش بتاعكم، الدوري مش بتاعكم، فانسوا حاجه اسمها دوري خالص. طول ما الاهلي يالا موجود انسوا حاجه اسمها دوري. انتوا اخركم تحت، انتوا اخر الصف. دلوقتي مكانك فين؟ قسما بالله احنا لما طلعنا الاول شمينا ريحه نكسه. مكانكم وحش، ريحتكم مش زي الفل، ريحتكم مش تمام. هنجيب بقى معطرات وهنديتول والكلام ده، هننضف متقلقوش. بس انت مكانك مش اول، انت مكانك فين؟ تحت. انسى. سلام.